بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الذي جعل فلسطين قبلة الصمود والكعبة قبلة الصلاة. بسم الذي جعل زيتوننا لا يرتوي إلا بدماء أبناء هذه الأرض. بسم الذي جعل أشلاءنا الصورة الوحيدة التي نعبر بها عن حبنا لهذه البلاد. السلام عليكم. السلام على غزة المحاصرة. السلام على غزة المكابرة. السلام على غزة المصابرة. السلام على غزة الثائرة. السلام على غزة العصية. على المنيعة التقية. على الرفيعة السوية. على الشامخة الأبية. على القمة العلية التي لا تعلوها قمة أبدا. السلام على الدم السيال. السلام هناك على الشلال. السلام هناك للنساء والأطفال. السلام هناك لكل مناضل أبى أن يتنازل عن قرار الدم نصرة للأرض والعرض والهوية. السلام على كل حرة تعلم ابنها كيف يحب الله ثم يرفع التحية للبندقية. في هذه الأثناء وقبل قليل وبعد قليل، لا أقول سيسقط وإنما سيرتقي المزيد من الشهداء في مهرجان مستمر منذ ما يزيد عن 75 عاماً. إنه مهرجان الصمود الفلسطيني. هذا المهرجان الذي يراه العالم أجمع، يراه العالم مجتمعاً. قديماً التفوا حول الشاشات بلونيها الأبيض والأسود، وحديثاً يشاهدون الدم الفلسطيني وهو يسيل على شاشات الفور كي والفول اتش دي. هذه القضية لن تموت، لأن أبناءها يعون جيداً أنهم حصن لأمة كاملة، حصن لكل حر، حصن لكل مناضل يكافح في سبيل حريته. لذلك نقول لن تسقط قلعة غزة، لأنها وجدت لتبقى صمام أمان ليس عن فلسطين فحسب، وإنما عن أمة كاملة وعن كل من لا يزال في عروقه يدب نبض ودم الإنسانية. فالسلام على غزة وأهلها وعلى أم المرابطة هناك، وهي تصبحني كل يوم بكلمة لا نزال هنا موجودين، وإن رحلنا فنحن في أعماق هذه التراب باقون باقون ما بقي الزعتر والزيتون. السلام على أشلاء لم يهادن أصحابها. السلام على كل من رحل، على كل من صمد، على كل من عانقته الأرض هناك في فلسطين الفداء، في غزة الشرفاء، وفي الوطن العربي مجتمعا من البحر إلى النهر ومن المحيط إلى الخليج، يؤمن بهذه القضية ويكافح عنها ويقاتل في سبيلها. ولكل من لا يزالون على عهد حريتهم قائمين وقائمون، لهم منا سلام غزة التي لن تنكسر لأنها تكسر. لا تلتحف حزنا، لا تلتحف حزنا وسربل فرقة بالموت وابعثها لردع الحاقد. ما جرب الأصباط قبلك يوسفا إلا لينصر في أعز مشاهدي. شرف لك الفردية العظمى، شرف لك الفردية العظمى، وكم وطن تجسد في ضمير واحد. يا أمة هجرت شحيح حيائها واستبدلته بصمتها المتقاعد، هذا أوان رصاصك المنسي، فاحترم الرصاص
وكرميه وجاهدي. دع الذين تخلوا عنك وانصرفوا، دع الذين تخلوا عنك وانصرفوا، إن المواقف تروي عز من يقف. كأنني والطريق المستمد من الشريان في سورة الإسراء نعتكف، نرى عقيدتنا العصماء شاهقة تقول إن رصاص النخبة الهدف، نرى عقيدتنا العصماء شاهقة تقول إن رصاص النخبة الشرف. معي ضميري جواد لا يفارقني، لأن تكبيرة التحرير لي هدف. يا شعب غزة، يا شعب غزة، يا بشراك، أنت لنا باب لضوء يواسي جرح من نزفوا. أجل بكاءك، أجل بكاءك واغضب وانتفض لترى مشارف العز طوفان الفدا كتف. ألم ترى القوم صرعى، ألم ترى القوم صرعى، حسب غزة أن المجد ثوب لها فوق الذي نصف. ألم ترى القوم صرعى، حسب غزة أن المجد ثوب لها فوق الذي نصف. نصرت بالصدمة الأولى، نصرت بالصدمة الأولى، وكنت لنا أما تضم عيالا طالما ذرفوا. وها هم الآن كل الأرض تغبطهم، وابن اللئيمة منهم ظل يرتجف. نحن الذين أضأنا الليل، نحن الذين أضأنا الليل عن ثقة أن الصباح على الأبواب فاعترفوا. تبا لحروف تخذلنا، تبا للوهن وللسقم، تبا للقادة إن صبأوا وأحلوا للغرباء دم. إن لم نتآخى، نتآخى ونؤازر خيل المعتصم، ونعيد المجد لأمتنا في هيئة، في عصبة هيئات الأمم. يا علمي، يا ريت تحطوا لي العلم الفلسطيني. يا علمي اخفق في العالي، اخفق بسماكك يا علمي، يا قلمي طوبى لأزيزك، طوبى لرصاصك يا قلمي. والله لدي عدة مشاركات، لكن أنا التزمت، أعطيت وعد بالالتزام بالوقت، فبقي لي 5 دقائق. يعني رغبة أقول تبا لعقم ضمائر ولكل فكر مغتصب، تبا لكل المارقين وكل تجار الرتب، ولكل حرف لا يسور على الدعي إذا كذب، ولكل من باع القضية دون حق مكتسب، ولكل شيطان رجيم، كل موتور نهب. ماذا يفيد، ماذا يفيدنا ضعفنا هذا الهباب من الهبب، ماذا يفيدنا ضعفنا هذا العجاب من العجب. فتوحدي يا أمتي وانسي خلافات الحقب، سوري على أمواتنا فحروف اسمك من ذهب.
الشاعر الدكتور عبد الرحمن العشماوي من أعز الأصدقاء على عقلي وقلبي وروحي في المملكة العربية السعودية، واستأذنته في الأشمطاني، في الأشمطاني القرد والخنزير، الأشمطاني القرد والخنزير لكليهما الإذلال والتحقير، الأهوجان السامري بعجله والمستبد برأيه، نقفور الأبعدان عن البصيرة والحجاف، كلاهما متطاول مثبور، الشاربان من الدماء عليهما غضب من الله العظيم، كبير المجرمان تحالفا حلف الردى، والغدر بئس الحلف والتدبير، المسرفان الطافحان ندالة لهما من اللهب الشديد، حصير الراكبان الوهم لا بلغا به شرفا ولا لهما به تقدير، يتلذذان بقتل طفل نائم في حضن أم قلبها مفطور، وبقصف آلاف البيوت كأنما هي لعبة، واللاعب المخمور يتسليان بقتل شعب كامل، والغاية المعلومة التدمير، أين ادعاء حضارة وتمدن؟ كذب، وربك ما ادعوه وزوروا، يا رب أنت ترى وتسمع ما جرى، ولديك أنت الحكم والتدبير، يا رب نصرك للبريء فإنه في محنة كبرى وأنت بصير، أرنا عجائب قدرة في ظالم هو مسرف في ظلمه مسعور، أنت اللطيف بنا وأنت مجير، ندعوك يا رباه دعوة موقن، أنت اللطيف بنا وأنت مجير. أشرت لقلبي أين أزمعت؟ قال لي إلى غزة الشماء تمضي الركائب، سلام عليها ما قضى سلام عليها ما قضى الشوق عائد، سلام عليها ما بكى الفقد ذاهب، سلام على بحر حنون يضمها بشطآنه حتى تعود القوارب، سلام لشعب قال إني مناجز عدوي ولو صبت علي المصائب، يبيت على جوع وحيدا وليله وما مده بالزاد في الغار صاحب، وإخوته في ظهره يطعنونه وخنجرهم قد سممته المذاهب. يبيت على جوع وحيدا وليله وما مده بالزاد في الغار صاحب، وإخوته في ظهره يطعنونه وخنجرهم قد سممته المذاهب. سلام لأرض إن أطلت بنزفها لها تسجد الدنيا وتذوي الكواكب، يحيط بها الأعداء من كل جانب فتنسل في عزم حسينا يحارب، كأن كروم اللوز فيها مدافع تدك بها عرش الطغاة الكتائب.
الأجل لن يمر على دمي الموت لكنني مثقل من خطاه يطاردني في الصحارى وينشر في كل شبر رداه ويقهره أن ظلي سماء على غيثها عول القانطون وأني إذا ما نثرت دمائي على الرمل شب النخيل يجن إذا لاح وجه أبي في عيوني يكسر كل المرايا التي في المخيم كي لا أراه ويلطم خديه لو سافرت ضحكتي في قلوب الصبايا ويلعن ساعة ميلاده حين يبصر أمي تروض وحش المنايا ويملأه الحقد لو نادمتني القرى دفئها في ليالي الشتاء ويكره عيشته لو يغني الجليل بصوتي وهو يضيء نجوم السماء يلاحقني من ديار لأخرى وكم خدشتني مخالبه في الطريق لقد قد ثوبي مرارا وعرى ضلوعي مرارا وعيرني بانخذال الرفيق يقول وحيدا تمر وحيدا تمر هباء تفر فمهما ابتعدت سآتي وأشرب من دمك اليعربي أدليك فوق الصليب يمر الزمان فينسى الجياع النبي يقول ويعوي ويرسل شيطانه كي ألين ولكنني كعبة الرافضين تحاصر جسمي غواياته والرصاص ومر الرصاص ليحملني وهو يبكي الصليب مررت عليك وأطلق ضحكته في المدى فأفزع حقلا يهدهده البدر حتى ينام ولما ارتوى من دمائي وشيع وجهي إلى الذكريات ولما ارتوى من دمائي وشيع وجهي إلى الذكريات تذكر أن الرصاص الذي في فؤادي لم يستطع أن يصيب بلادي فمات. شكرا. وحدك الألف وقفت أبصر ما قد هده الصلف غداة أضحت بلاد العرب تنتزف غداة حال شرار الخلق في سفه وساءنا البغي والإظلام والشفف وقمت أحسب قتلانا وشاردنا وما سبته يد الإجرام والحشف كل اليهود يهود لا مراء بهم لكن صهيوننا بالشر محترف من كان منا من أبناء أمتنا من فاته الدين والأخلاق والشرف أبناء صهيون جئناكم بمهلكة بالنار تسري وغيظ السيف والحتف جئناكم بشداد ملؤها غضب لا يكشفون إذا ما الناس تنكشف مهما تنادوا
مهما تنادوا إلى إخراجنا وأتوا بالبارجات فلا نخشى ونرتجف. هناك تاريخنا، هناك تاريخنا لا خطل هيكلهم، لا زور توراتهم، لا الكذب والسفف، لا لن نبيد ولن نرضى بها بدلا ما دام تجري على أرحامها النطف. هنا فلسطين قلب العرب نابضة، نحن السحاب وأنتم شأنكم هفف. فغزة العز إن حققت في لغة الأعراب تدري بها أن ليس تنصرف. دفعت يا غزة عن عرض أمتنا عارا لسيقا بنا ما دام يتصف. أيقظت منا دفينا نائما جزعا منا الكرامة والإشماخ والأنف. يا قدسنا، يا قدسنا لك منا كل تبجيلة حيث القلوب بها الإكبار يلتحف. أنقى من الغيث في طهر وفي شفف، يا أيها الجيل أنقى من الغيث في طهر وفي شفف، يا أيها الجيل هذه القدس فاغترفوا. يا غزة العز، يا طوفان أمتنا، كل البلاد حروف وحدك الألف. مزقت تاريخي وكل دفاتري، وكسرت أقلامي وكل منابري، لكنني أبداً ألم محابري وأصب في سمع الرياح بشائري. فاحذر، أتيتك كالمحيط الهادر، عبثاً تحاول لا فناء لسائري، أنا كالقيامة ذات يوم آتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأظن لسوء حظي أنني أتيت بعد فعالية جمعية الصداقة المغربية، فأنا ما زلت أرتجف من هول ما رأيته. إلى غزة صلت إليك بطولات وأمجاد، صلت إليك بطولات وأمجاد. يا غزة العز، هل للنصر ميعاد؟ يا غزة الفجر، كم ألقاه منبلجا على جفونك يروينا ونزداد. وجهت وجهي صوب الغار أقطفه من وجنتيك لتزهو فيه أمجاد. يا قبلة الصامد الصنديد، إن لنا في طهر أرضك أحفاد وأجداد. عرج على غزة الأبطال مفتخراً، عرج على غزة الأبطال مفتخراً، على مشارفها كمبيد أوغاد. وعرج عليها، تزود من رجولتها، أطفالها الغر أعيان وأسياد. وعرج، فإن شهيداً مات مبتسماً يستبشرون، وأحلى الموت ميلاد. إليك قلبي الذي أوسعته شغفاً يتلو دمشق وتتلو الهم بغداد. يدعو الإله بأن يرعاك، يدعو الإله بأن يرعاك يا فرجاً يعلم الصبر كيف الصبر يعتاد. قل إن غزة لن تغتال فطرتها، نحيا وتحيا بنا والحي ولاد.
وإلى أطفال غزة وأطفال فلسطين وأطفال سوريا والأطفال المولودين في الحروب في كل مكان على وجه الأرض، أقول: وليد الحرب مغفور الخطايا، تعمده الأغاني والحكايا، له من ذكريات الأهل منفى تسور بالمواجع والوصايا، ومن عمر الشقي له امتداد يحول عظمه المنخور نايا، يرتب كل أسماء اليتامى عناوينا فيحملها خطايا، إذا قال الزمان له بريء يقول: اخسأ ألا تبت يدايا، أنا المسروق من أحضان أمي، رضعت الجوع من صدر البغايا، أنا تزوير إمضاء لشعب مقر بالأمان والمنايا، أنا الوجه الغريب ومثل وجهي خيال ضائع بين المرايا، أنا لست البريء وكل ذنبي من الناجين لم يجدوا سوايا. صغيري صغيري، أنت في شرع النواصي كما الذئب البريء من الضحايا، أضمك في احتضارات المعاني كقاموس تترجم من دعايا، لأبعد عن نضوجك شر عين وما تبدي وما تخفي النوايا، فإن طاقت لمرآك المعالي أبوح لها بما تخفي الحنايا. صغيري صغيري، أكبر الأبطال عزما، صغيري أكبر الأبطال عزما، وأشقى من تأرجح في منايا، هو الصلوات أرفعها لربي وتسبيح يتمتم في لمايا، ولي من رقصه الباكي قطوف أخمرها إذا اتضحت رؤايا، هو المستقبل المخبوء فينا له من إرث نكبتنا هدايا. وأخيرا إلى الأقصى، قل لي إلى أي الوجوه تميل، قل لي إلى أي الوجوه تميل، ولأي عين إن نظرت تطيل، قل لي هل الأشعار تبغي أم قلادة أنجم فيها الهوى قنديل، مذ لامست عيناي في الأقصى انعكاسا للسماء وخافقي متبول، أنا ما وطئت ثرى رباه حقيقة لكن روحي في حماه تجول، وتضم تلك القبة الشماء عبر ملاحم تاريخها موصول، أفديك يا بيتا تقدس سره في العشق حتى قبلته خيول، وتسابقت كل المنى لنواله، وتعانق القرآن والإنجيل، إني زرعت الورد في أرض الشآم فهل عبير الياسمين تطول، وسهرت كل الليل أتلو سورة الإسراء على النائبات تقيل، ورفعت آيات الكتاب إلى السماء غمامة منها الدعاء هطول، كي تمطر القدس الشريفة بالصلاة بأدمع فيها الرجاء ثقيل. يا قدس يا قدس، يا أيقونة الحنفاء والغرباء، تهنى والشتات طويل، أترين حسن المقابر كيف تنفث سمها حتى يموت الغول، أترين كيف يجند الأطفال للقدر الحزين ودمعهم مسلول، من قاسيون أطل صب يرتجيك وما له في الأكرمين مثيل، ناجاك قال: أترتضين الروح؟ أعلم أن مهر الشامخات جليل، مهلا علي، سأقطع الوجع المفرق بيننا والصبر منك جميل، هذا الغرام هذا الفؤاد إلى علاك يشدني، يا قدس قلب المؤمنين دليل، كل الليالي
كل الليالي معجزات حين تصعد روحنا والقلب فيك نزيل فلتفتحي باب الخلود لجيلنا فلتفتحي باب الخلود لجيلنا يا قبلة صلى إليها الجيل. والسلام عليكم ورحمة الله. يا قدس في الطرقات لي يا قدس في الطرقات لي أنشودة فيها البكاء على البلاد عصيب الآن تصرخ في الوريد مشاعري الآن تصرخ في الوريد مشاعري قل لي متى تحلو وهل ستطيب عبثا تحاولها النجاة بكل يوم إنما الخذلان فيك يصيب. هيا توضأ بالدماء وقم لها عش بالجهاد عسى الإله يجيب إن ضاقت الدنيا بغزة مرة فالشعر يبسطها وأنت رحيب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولأني فلسطيني سوداني اعذروا صوت الذي يفيض دما. أبدأ هذا النحيب بقصيدة نداء الجريحين. من السودان غزة لي تنادي فبي جرح تضاعف في فؤادي من السودان غزة لي تنادي فبي جرح تضاعف في فؤادي ودع تلك العروبة في سبات وأطلق من رصاصك في زنادي ولا تقبل إذا أعطوك وعدا وبالدعوات فلنرفع أيادي زرعنا الصبر في بستان حلم وحان الآن ميعاد الحصاد نصلي في الحياة بلا ركوع صلاة الموت من وسط الحداد هنا درس نعلمه مليا أيا عربي حي على الجهاد هنا درس نعلمه مليا أيا عربي حي على الجهاد من الخرطوم جئت أبيع نزفا وقبل دمي أنا سلمت ضادي على كتفي تراب الأرض يدمي تطرزه عجوز من بلادي على كتفي تراب الأرض يدمي تطرزه عجوز من بلادي على الله التوكل في مسير له أرنو وقد جهزت زادي فقد ناديت في الأرجاء دهرا ولم تمسك بدمعتي الأيادي فقد ناديت في الأرجاء دهرا ولم تمسك بدمعتي الأيادي قريبا في القطاع لنا انتصار سيجمعنا هناك بكل وادي سيجمعنا هناك بكل وادي نيابة عن كل جريح ينزف في أوطاننا الآن أتوجه بالشكر للجمعية الدولية للشعراء العرب إدارة وجمهورا على هذه التظاهرة ولقيادة هذه المواكب التي أطلقتها دفاعا لمن لا صوت لهم دفاعا عن كل مظلوم. أنتقل إلى النص الأخير بكائية اللحن والخبز. وسيسدل الآن الستار عن الحقيقة حيث يغمرنا السكون وسيسدل الآن الستار عن الحقيقة حيث يغمرنا السكون من دهشة في أرض غزة حيث فيها لا ينام المتعبون هم ها هناك الموت يرمقهم بطرف ريثما للقائه يتأهبون تتمرد الكلمات عن إيقاعها والآن تسقط في النعوش ويصعدون هي ثورة تجتاح هذا العصر فيها كم تحكم في الدنا المتصهينون وعلى جدار الفصل بين حياتنا ومماتنا الشهداء منا يرحلون ويربحون وصبية في العمر لا خوف يراودها
وبالدم حولها الأهل العظام موشحون. اليوم موسيقى الكمان تزفهم، وإلى الوداع إلى السماء محلقون. الآن تخرج دمعة عن نصها خطأ، كما لو أنهم يتألمون. هي في الحقيقة قصة جاءت لتفضح كل أهوال المنون، ولأجل هذا الدمع ينمو بيننا في كل أصقاع البلاد مقاومون. ولأجل هذا الدمع ينمو بيننا في كل أصقاع البلاد مقاومون. وسيدخل الآن الطريق يجر أشلاء، ونحن على ضفاف بكائه متشبثون. هيا ارفعوا هذا الشعار، هيا ارفعوا هذا الشعار بأن سنبقى. نحن أهل الأرض، نحن الوارثون. شبح المدينة شاهد، وكأنه عرب بقارعة الطريق يهرولون، وكأنه عرب بقارعة الطريق يهرولون. وبكل صوت الحزن تخبز أمهم، رحل الصغار المتعبون الجائعون. وبكل صوت الحزن تخبز أمهم، رحل الصغار المتعبون الجائعون. في المقعد الخلفي عائلة لمشهد موتهم، عائلة لمشهد موتهم يتهيئون ويعرفون. هربت من النص الحروف، هربت من النص الحروف لصدمة في هول ما كتبت محابرنا اللعينة والأحبة ينزفون. هذه البلاد عصية أبوابها لا تقترب، نحن الجبابرة العمالقة، الرجال على الطريق مثابرون. والحق أن أهل غزة لا نبيع ولا نخون ولا نساوم لا نهون، لا نساوم لا نهون. شكرا لكم. أسف على أسف ومثلي يأسف، شعب يموت وأمة تتفلسف. دمعي لغزة أم لإدلب أدمعي، والله هذه الآه ليست كفكف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتبت هذه القصيدة المشاعر قبل أن تكون الشاعرية حاضرة، فاعذروني إن قصرت وأرجو أن ترقى لمستواكم. يا غزة الأحرار، أنهيت كتابتها في الطريق. ما عاد يكفي في المصاب كلام، وهناك شعب نازف وكلام. إني لأخجل أن أقول قصيدة وبلادنا تجتاحها الآلام. أبكيك يا وطن الكبير، أبكيك يا وطن الكبير، فحيثما قلبت عيني مأتم وركام. دمعي دموعك يا أخي تغتالنا، دمعي دموعك يا أخي تغتالنا. من كل فج في الوجود سهام. أبكيك يا وطن الكبير وذلنا، بلغ السماء وليس منه فطام. يدمي الفؤاد ممزق ومشرد، وبكاء طفل كالملاك يضام. لكن معجزة هناك يخطها، شعب ستحفظ شعره الأيام. لكن معجزة هناك يخطها، شعب ستحفظ شعره الأيام. يأبى الدم العربي في شريانهم أن يستكين إلى الهوان غلام. يا غزة الأحرار جئتك رافعا رأسي ومفتخرا ولست ألام. حشد الطغاة لك الحشود جميعها، وتوحدوا وتجمع الأقسام. حتى إذا ظنوا الفلاح حليفهم، هدرت تزلزل جمعهم قسام. يا غزة الأحرار،
جئتك رافعا رأسي ومفتخرا ولست ألام. حشد الطغاة لك الحشود جميعها وتوحدوا وتجمع الأقسام، حتى إذا ظنوا الفلاح حليفهم هدرت تزلزل جمعهم قسام، وتدكهم دكا كيوم قيامة فيشق من بين الصباح ظلام. من كل تربة، من كل حفنة تربة ممزوجة بدم البواسل جمرة ستقام. ارمي فديتك حاكما وجيوشه، ارمي فديتك حاكما وجيوشه، وليستفق أقوامنا النوام. ارمي وحقق حلمنا ببلادنا، أنت الصواب وكلنا أوهام. واجعل معاقلهم تذوب من اللظى كي لا يظل من العتات ضرام، وابزق بوجه سياسة يرنونها فمتى استقام مع الخطاب حسام. ارسم حدودك بالقنابل والمدى، ارسم حدودك بالقنابل والمدى، إن الحدود يخطها الإقدام. بطل يفور على الثغور لكعبه لضمان فجر صباحنا صمام. يا غزة الأحرار، جرحك جرحنا لكننا من خوفنا أقزام. إنا كعاهرة تبرر فعلها بدموعها وجميعها آثام. إنا كعاهرة تبرر فعلها بدموعها وجميعنا وجميعها آثام. وطني الكبير من المحيط إلى الخليج بلاؤه السلطات والحكام. وطني الكبير من المحيط إلى الخليج بلاؤه السلطات والحكام. وغد يطبع مع عدو قاتل وحكومة في شعبها الغام. يتوحشون على الشعوب كأنهم أعداؤها ومع العدو سلام. قد أرهقونا بالعروبة مثلما نخروا الرؤوس بأنهم إسلام. فكلامهم بالغدر صار محللا وكلامنا في النازلات حرام. خسئوا فإن الحق وجه أبلج في كف غزة ليس فيه ملام. خسئوا فإن الحق وجه أبلج في كف غزة ليس فيه ملام. قالوا تسرعتم وليس لديكم جيش يصد وعدة ولجام. اخرس فإن المجد يصنع بالردى، أرأيت فتحا عافه الإقحام. اخرس فإن المجد يصنع بالردى، أرأيت فتحا عافه الإقحام. هذه الصهاينة الحثالة جهزوا لقتالهم أيصدهم إعلام. هذه الصهاينة الحثالة جهزوا لقتالهم أيصدهم إعلام. أيصدهم شعر وفكر مثقف؟ كلا وربك لا يفيد كلام. كلا وربك لا تفيد عبادة أو عابد أو صائم قوام، ما لم تكن بزناده بارودة أو مدية وبجانبيه حزام. هذه الصهاينة الحثالة جهزوا لقتالهم أيصدهم إعلام. أيصدهم شعر وفكر مثقف؟ كلا وربك لا يفيد كلام. كلا وربك لا تفيد عبادة أو عابد أو صائم قوام، ما لم تكن بزناده بارودة أو مدية وبجانبيه حزام. لا يردع الأعداء إلا قوة جبارة كالموت ثم صدام. لك ربنا يا غزة الأحرار، لك ربنا يا غزة الأحرار، في كل المواجع رحمة تنسام. فشهيدكم وجراحكم ومصابكم
في العالمين مزية ووسام، في العالمين مزية ووسام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله أن ينصر إخواننا المسلمين في فلسطين وفي كل مكان وأن يثبتهم. قصيدة بعنوان نداءات مؤلمة. يا صاحي جنب وقفة الأطلال، واهجر لزاما ربع ليل الخالي، دع عنك معذرة الضعيف بقوله إني من التضييق في أغلالي، فالصمت يلحق عاره أصحابه مهما ادعوا كذبا وزور مقالي، والصدع بالحق المبين فريضة، وبها ينال المرء خير منالي، أجر ومجد باذخ وشهادة ومكانة، أجر ومجد باذخ وشهادة ومقام عز مع أولي الأفضال. وارفع يديك إلى الإله وناجه سحرا وبالإبكار والآصال، يا رب إن القدس تشكو كربة والمسلمون هناك في أهوالي. في كل بيت مرأة تبكي على فقد وتصرخ حرقة أطفالي، في كل قلب أب حزين غصة يبكي ينادي زوجتي وعيالي. والشيخ يدعو ربنا قد هدنا حمل تنوء به متون جبالي. وصغيرة رأت الهلاك فأسرعت أمي ولا أم تقول تعالي. كم زار مشفاهم فتاة أدميت وجريح حرب ذو دم سيالي، فإذا بهم بين الشهيد وبين من بالعيش أو بالموت ليس يبالي. وهنا طبيب ليس يدري ما جرى بذويه أو بالعم أو بالخالي، وطبيبة أخرى تسيل دموعها وتصارع المرين لاستكمالي، ويحاول المشفى النجاة وبينما هو صامد ما زال ذا استقبالي، فإذا بمشفاهم يخر عليهم بالقصف من كلب خسيس فعالي. أو يقصف المشفى لعنتم جملة ولقيتم دهرا من الإذلال. أو يقصف المشفى لعنتم جملة هذه لعمري فعلة الأنذال. أو يقصف المشفى وتقصف غزة، أو يقصف المشفى وتقصف غزة في منظر من مجرم قد تالي. لا والذي رفع السماء وجاء بالقرآن والآيات ذو الإجلال، هذه فلسطين الأبية كلها ملأى من الأفذاذ والأبطال، والمسلمون جميعهم في صفها لا يرجعون سوى بخير نوالي. يا رب أقصانا الشريف وغزة وهوان محتل وذل زوالي، يا رب جئنا طالبين وكلنا أمل وأنت محقق الآمال. شكرا لكم.